طلاب رابطه التعامل الاسلامي كله بتحولوا للتحقيق، ومش هنتكلم على القمع اللي هنقوله، بس انا هذكر مقوله للشيخ المجاهد احمد ياسين، قال ان شعب غزه وشعب فلسطين يفرح بمظاهره في جامعه القاهره مثلما يفرح بعمليه داخل القدس. هو ده تاثير جامعه القاهره مش في مصر بس، او تاثير الطلاب عامه مش في مصر بس، لا ده تاثير الطلاب في الوطن العربي، في الوطن الاسلامي، في الامه الاسلاميه. وعشان كده هم عارفين كده كويس، عارفين ان قلب مصر هي جامعاتها، عارفين كويس جدا ان الطلاب يقدروا يحركوا. لما كنا من نادي اهالينا ضموا علينا، كانوا عارفين كويس جدا لما انا هنزل هعمل مظاهره، لما هنزل هتكلم وهطالب بحق بالمصاريف، بحق البلد دي، لما طالب اقول لا للقمع ولا للطوارئ، لا لظلم حسني مبارك في البلد، لما هنزل ده اهالينا هتضم علينا، عارفين ان احنا قلب البلد. وعشان كده بيحصل ده الرد الطبيعي، ده الرد اللي احنا متوقعينه. ابسط حاجه ان اداره الجامعه توصل عناويننا وحاجاتنا لمكتب امن الدوله عشان يجي لنا بالليل الساعه 1 والساعه 2 بالليل. انا يمكن اذكر شويه ان في 2002 بالتحديد 1 و2 و3 4 شهر 4 كان بيقود الجامعه الطلاب مش قيادات، او الطلاب اللي مش مارسه سياسيا، او الناس السياسيه العميقه جدا، لا اتحاد ولا غيره. اذكر ان الطلاب العاديين هم اللي كانوا ماشيين في مظاهرات بيردوا فيها على اقتحام شارون المسجد الاقصى. واذكر برضو ان الطلاب هم اللي اتحركوا ورفضوا سب الرسول عليه الصلاه والسلام. واذكر الطلاب هم اللي بيتحركوا دلوقتي عشان غزه. فانا اللي بنقول يا جماعه مش المعنى كده ان زي اللي حصل في جامعه عين شمس، او التحقيقات اللي بتحصل في جامعه القاهره، او التهديدات والاستدعاءات اللي بتحصل لطلاب جامعه القاهره في مكتب امن الدوله، او محمد هشام او ادهم ابراهيم او ضباط امن الدوله اللي بتكلم على جامعه القاهره عندنا، اللي لما بيعملوا استدعاءات ولي امر ينده للطالب يقول له ان فلان ابنك عمل كذا، او فلان ابنك عامل كذا، او فلان ابنك توشه لما اهدلهولك، ودي قرصه ودن. كل الكلام ده او لغايه ما نوصل لغايه الضرب والقمع والتعذيب اللي بيحصل وشفناه هنا اهو قدامنا، كل ده طبيعي، كل ده هيبقى في ميزان حسناتنا، بس احنا نحتسب. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم.